السلام عليكم. ما نخلعكمش، راني دايرة ماسك تاع الفرينة والحليب وقطرات تاع القارص. le temps اللي نروح نخمل هذيك الكوزينة راهي مرونة، كنا مرض طحنا مرض، نكذب عليكم ما دخلنا الكوزينة ما شفناها، ما كاش كيفاش. ومن بعد تلموا علينا لما قلت نوض نسبق في الماعن، ومن بعد نبدا في البيفيات، ومن بعد المسيح، ومن بعد هذاك الفرن المرون. voilà كيما راكم تشوفوني هنايا، انا الحاجة الاولانية نحي عليا الماعن، هما اللي يقلقوني كامل في الكوزينة. malgré que الكوزينة تكون نقية، نشوف الماعن نتخيلها راهي مقلبه. الا remarquيتو هما اللي يقلبوا كامل الحالة. Voilà هنا دوك نبدا نغسلهم كامل. عندي هنا هاد الطرشون ولا طراشنا كامل يكونوا جدد، هما نقايه، بصح كي يقدامو genre هادوك les carreaux بيوضا يولوا genre رايحين لل marron، رايحين sale هكا، يبانو مدودين، ما يعجبنيش الحال. واش ندير؟ نحكم الايزيس، نحكم واحد القرعة فيها شوية خل، شوية ماء سخون وشوية ايزيس، نحرك ايزيس، نحركها bien، منها تنحي الميكروب، منها تخرج الحالة. الله الله. bon طرشونه هذه وشيفونه المليكات غليتهم، نغليهم قبل في الماء شوية ايزيس، ومن بعد نبدا ندير لهم هذيك الخلطة، نحكهم bien هكا فوق ال potager، on dirait راني نعجن. وقبل كنت نوريكم في التليفون، قلت لكم جميع وحده حبت تخدم شغلها وتتموتيفا دير motivation songs، يعني الاغاني تاع motivation، تاع التحفيزيه، اغاني تحفيزيه يديروا لك بزاف ال courage باش تخدمي. انا هاد الاغاني ندير بهم sport وندير بهم تاني nettoyage. ولا عندك اغاني هكا تحبيهم، كيما انا نحب شيرين بزاف، ندير شيرين هي اللي تموتيفيني. دير ال chanteuse اللي حبيتي تموتيفيك bien bien bien، تحفزك. الحيط غسليهم. Voilà ما تنساوش خياتي كي تكونوا ديروا nettoyage تهلاو بالبشره تاعكم، كيما انايا راني هنايا نقي، en même temps وجهي راهو يستفاد بهذيك الفارينه اللي قلت لكم عليها والحليب والقارص. واش دير؟ توحد لون البشرة وتبيضها، en même temps تنحي لها الحب، واللي عندهم la peau تاعهم ناشفة، ناشفة non مزيته، تنشفها. voilà كيما انا la peau تاعي مزيته. هنا نبدا في potager هدايا نمسحو كامل لما المليكات مغسولين، وشنو مازال ما شللتهمش، قلت نحي هاد ال côté باش le temps اللي نروح نشف نشلل الماعن من هيكات. voilà واش كنت حنقول لكم، انا ال potager تاعي كيف كيف الايزيس وهذاك الخليط تاع الخل نمسحو bien، نمسح شوية هذوك الفايونسات اللي جايين تحت هذاك ال buffet، نمسح هذيك العفسة تاع وين تدخل la prise parce que تتوسخ بزاف. حنا حومتنا فيها الغبرة والطاقة تاع الكوزينة على العام محلوله. حبيتي الحاجة تنقالك bien، يعني تكاي شويه، تلقي شوية la force تاعك على ال potager، على ال faïence، على الارض كي تكوني تمسحيها، على البيفي، تخدميها une fois pour toutes، يعني خدمي خدمة bien كيما هذه. ما نزيدش نعاود لها واقيلا على واحد 15 jours، ماشي ما نعاودش نمسح potager، ال faïence ما نزيدش نعاود نتوشيه على واحد 15 jours parce que forcيت فيه bien، يعني جهدي وطاقتي كامل راحوا فيه. هذه هي. هنا راني نمسح في هذاك، نغسل فيه هذاك العين. العين انا كل يوم نغسلو، malgré que ما يعجبنيش العين تاعنا، هذوك العفايس اللي طالعين منا. toujours نقول له بابا دير لنا عين الشباب، دير لنا، toujours هو ينسى. كنت عارفو لازم تطلعوا عقاب الراجل باش يدير هذيك الخدمة. هو بابا لا لا، الله يبارك عليه، شاطر، كل حاجة نقولها له يسقمها، mais العين هذا قلت له بابا ما يعجبنيش، surtout هذوك العفايس، malgré que يكون نقيتو ما باليش يبان قديم. voilà كنت فكرت باش نزيد نعاود نقول له بالكو برك. البنات surtout صغارات كي تكونوا تمسحوا في la prise ما ديروش الماء directement، تخافي تريسيتي. حكمي غير في les côtés هكا، مسحيها غير في les côtés. انا نخاف في الوسط كاع ما نتوشيش، نخاف. وماما تضل توصي فيا ملي كنت صغيره، تقول لي هذيك la prise بالاكي الماء بالاكي، genre راحت لي رعب نقدر نقول لكم، وليت نرعبها هذيك الجهة تاع la prise، ما نتوشيهاش كامل، نتوشيها غير بالعقل بشيفونه هكايا معصوره كيما هادية نتوشيها. voilà كيما راكم تشوفوا هكا غير les côtés، نرهبها بزاف. واش كنت حنقول لكم هنايا، قبل ما تبداو nettoyage تاكدوا بلي عندكم le javel، parce que nettoyage لازم le javel. انا بديت الخدمة مع كنت شغل محفزه، كان عندي واحد l'énergie الله يبارك، قلت لازم نفرغهم في الكوزينة. en plus اليوم كانت l'anniversaire تاع اختي، قلت نقي الكوزينه، هي كانت مع الصالون تنقي فيه وتوجد قبل ما يجوا ضياف، قلت هذيك هي نطيحوا انا وياها سوا سوا. انا راني نحكي هذيك العفسة اللي نحطوا فيها les épices. بزاف هايلة parce que علاه تحطوها في الماء directement ما حتتصدد، ما حتتواسع، ما حتتخسر، ما والو. تساعدني بزاف. نحكم لها الايزيس نرغونها، نزيد نحكم هذوك les boîtes نكون حطيتهم في الماء سخون يغلي le temps يكون غسلت هذيا، هما يكونوا في ماء سخون يغلي، تنحالهم كامل هذاك الميكروب ولا اليدين parce que حنا نتوشيوهم بزاف. نشفهم كيما شفتوا، نغسلهم بالايزيس، بعد نشفهم كل حاجة نحطها في بلاصتها. من قبل قلت لكم تاكدوا بلي عندكم les javel parce que انا ما تاكدتش، بديت الخدمة après découvrit بلي ما كاش le javel وهو الصح في ال nettoyage. معليش remplacيتو بالخل parce que الخل تاني تنحي بزاف الجراثيم بزاف بزاف بزاف. انا عندي هادوما تاع الملح، فلفل الكحل، فلفل الاحمر، انا هذا واش نحط فيهم تاني مع اليدين، مع حنا يعني تضلي تفتحي في هذيك ال boîte تاع الملح وتاع فلفل الاحمر وفلفل الكحل، automatiquement حتخلي les traces تاع يدك فيها. Eh ben هادوما presque toujours نعاود نغسلهم، هما جايين بيوضه، هما كي يتغسلوا يولوا يشعلوا الله الله، mais كي يتوسخوا يولوا واش نقول لكم، من البعيد تبان كوزينتك مدوده غير على جالهم. نحكمهم العفسة مليحة تاني تا هايلة تحت العين، تحت العين ما حيتشمخو ما والو. عندي هنايا الغلاق تاعهم، كاين غلاق ما فيهش هذاك ال joint من باش يعيطولو c'est كي يدخل لي الماء. عندي غلاق واحد مزير، هذاك الغلاق هو اللي نستعملو كامل في هادوما تاع les épices. تاني هذه كان فيها فلفل الكحل، خلاص لنا حتى البارح باش شريناه. Voilà، غسلتها directement من الداخل هكاك خير، نتهنى منها définitivement. هذه هي البنات، فرغت كامل زعافي في هذوك les boîtes. المهم كان الحال برا شباب، كان زهرها اختي طاح لها نهار تاع l'anniversaire تاعها، طاح لها نهار شباب بزاف بزاف. Alors هنايا راني نشلل فيها، انا خدمتي toujours كيما راك تشوفوا، يا نحطو في الماء دافي يا نحطو في ماء سخون يغلي، ما نقدرش نخدم بالماء بارد، ما فهمتش علاش. T'imaginez المسيح ديالي نمسح بالماء سخون سخون يغلي، ما على باليش، نحس باللي الماء سخون هو اللي ينحي الميكروب، نحس الماء سخون هو اللي يخرج القاعة تشعشع، نحس باللي الماء سخون هو اللي ينقي الحالة. هنا كانوا لاصقين لي واحد العفايس تاع فلفل الكحل من les côtés parce que كانت محفورة، حكمت الموس ونحيتهم كامل باش تقعد لي بيضاء الله الله هكا كيما راكم تشوفوا. C'est bon، تهنيت منهم، نحيتهم هذوما كامل من راسي. هاد العفسة لقيتها في fromage berbère، قلت نلصقها فيهم. مازلني نموت على تيكيات وملصقات وما باليش ملي كنت صغيره غير نلقى عفسه في بابا نحب نعلقها يا في فريجيدار يا في الملح يا في الطوموبيل. من داك قسما بالله غير نحكم هذوك الملصقات باش الشيطان les étiquettes في الطوموبيل direct وين نلقى نلصق. Voilà، هذه هي ال boîte الكبيرة تاع الملح، الله يبارك فيها واحد البركه. ما هي البركة في الملح parce que الملح مبارك فيه. C'est que هاد لا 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 jamais تفرق من الملح، الله يبارك، تقعد toujours معمره، يشد لنا بزاف. هذه هي، الحمد لله، الله يجعل البركة في جميع بيت ان شاء الله، البركة في الدين، في الصحة وفي الرزق ان شاء الله يا رب العالمين. انا كيف كيف راني نشلل فيها تحت العين بالماء سخون. عندكم حاجة لازم تنشفوها، ما تخلوهاش هكاك، surtout الحطب، الحطب من الماء بزاف، شغل كيفاش نقولوا شغل يتنفخ toujours. هذه غير نكمل التشلال تاعها نروح نشفها بشيفونه نقيه. هذه هي، voilà. دوكا ان شاء الله نروح لهذوك الماعنات نرفدهم كامل ونشللهم، ومن بعد نروح لهاد الطابله. درت لها كيف كيف هذاك السفله بالخل ليزيس والماء، ومن بعد ندير لها ايزيس وحده ونمسحها. هنا مسحتها كامل، نشفتها الله الله. هادو les taches تاع الرمان الغالب ما حبوش يروحوا لي، dommage. Pourtant هاد الطواسير يعجبني بزاف، خسارة لي الرمان طاشاه، mais c'est pas un problème، تقعد غير بلاصه. شوفوا هذا كيفاش كان catastrophe، شوف شحال يولي ترانانا. Et voilà، هنا كملت كلش لما درتهم داخل البيفيات، مسحت البيفيات هادو، مسحت كامل الغبرة تاعهم، ما كانوش مغبرين بزاف parce que ما عندناش بزاف ملي نقيناهم. حطيت هنا les chopes من الفوقه، حطيت طباسه من تحتها بعد ما نشفتهم bien sûr. ال potager هذاك مسحته كامل، العين هذاك كيف كيف شللتو، هادوما كيف كيف نشفتهم. الحالة راهي الله الله يا من زين نقاي وكان يبقى. يما نقايو كان يبقى. هذه تاع بطاطا، شو كيش كانت، شوفوا كيفاش ولات. غسلت هذيك البطاطا، غسلت هاد العفسة اللي نحطو فيها الخضره، البصل كانوا عندنا زوج حبات حطيتهم. هذه هي. دوكا نروحوا للارض، كيفاش نقولوا الارض، للارض نروح نمسحها، راهي مدوده تاني. انا كيفاش نمسح؟ bon كنت دايرة كتمان هنايا بلا تليفون، normal كي تبلي مانيش نسمع في الغنا، t'imaginez، وهبلت. المهم انا الحاجة الاولانية كيفاش ندير، نمسح نكنس كامل الحاله، ومن بعد انا نزرزق، نموت على التزرزيق. نحكم الماء سخون ديالي بالايزيس بشوية سانيبون ونبدا نفرغ فيه كامل في القاعه، ومن بعد تيك بال frottoir شغل نفورسي على يدي هكا نحي كامل الوسخ اللي كاين في القاعه. ومن بعد تيك واش ندير؟ نحكم النشاف تاعي يكون ناشف، نحي هذاك الماء كامل زايد الموسخ حاشاكم، نرميه في البيدون. نعاود ندير رغوه واحدة اخرى جديدة كيما قلت لكم بالايزي et tout et tout بالماء سخون، نعاود ماشي نزرزق الحاله، نعاود نحط النشاف بعد ما نكون عاودت غسلته في الماء هذاك، نعاود نجوز على الارض، mais ما نزرزقهاش بزاف، نجوز كامل على الارض، تجي الارض تولول، شغل نمسح en deux fois. هذه الاولانيه. ال deuxième جاب لي ربي ما درتها لكمش parce que كانت بزاف طويله. مسحت تحت الطابله، مسحت ال côté وين راهو التليفون، تحت الطاقه، مسحتها كامل مليح مليح. Voilà، ال deuxième هي اللي راح نحي بها هذاك الماء وهي اللي راح نقصح بها. Voilà، هذه هي. هنا راني نقصح بهذاك النشاف بالماء نقي bien sûr عاودتو، والنشاف يكون تاني نقي parce que الارض مع الاول كانت مسخه حاشاكم، عاودت نقيتها كامل. هنا c'est bon، تهنيت، bye bye bidon، bye bye نشاف، bye bye frottoir. اليه هنايا كانوا يجينيوني هذوك العفايس اللي من فوق هذاك البيفي، نروح نحيهم كامل. هذيك العفسة تاع اللي ترحي البصل نحيها كامل، ما نحبش انا هكا les trucs فوق ال potager معمره مغنجقه، نحيهم كامل هكا ردهم بلاصتهم. ومن بعد تيك دالتي باش نروح ندوش. هنا voilà، هاي لي كيفاش رديت الحاله. هنا التليفون كنت نشوف، كنت نسمع في شيرين، يعطيها الصحة تموتيفيني بزاف. Voilà الحالة تاعي كيفاش ولات نقية، الله الله، تهنيت من هذوك الماعن، تهنيت من هذاك الخماج حاشاكم. هنايا دوكا نعاود ندور الروحي، نحط هذا داخل البيفي ودوكا نروح ندوش. الله الله، bon نحيت الماسك، نسيت واش نقول لكم. شوفوا كش راني، شوف شحال نولي تارانا. انا c'est bon دوشت، ما جبدت شعري، جبت غير la mèche تاعي، ماكييت شويه. انا ما نديرش fond de teint، درت fard à joues كحل و ricil و rouge à lèvres. دوكا نوريكم الطابله اللي وجدتها اختي l'anniversaire تاعها. درنا شوية كاوكاو، شوية لاتاي، درنا الغازوز، درنا jus، حطينا هادو كامل، حطينا شوية تمر. جاو شرب من هذا الماء. صوريني. دوك نصورك. شتي هكا تشرب من هذا الماء. قتلي. هي لا، عيب عيب عيب، non. هي مسكينة راح تريسيتي. تا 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 شو هادي جاي مخيفين. هذايا شري بالضوء حظي وبعرفه حظي. شو صار؟ الحرب راحت الضوء حبيبي. تا تا تا. روحي الظلمة تحت رجلي. ندوروها، وش رايكم ندوروها؟ مولود مولودنا مولود. راحت الضوء في زهرها مسكينة. شاكل طبعا جابوا pâtisserie، ما حش في الكوزينة. هيا bon، pardon على الحطة اللي راهي فيها الكوزينة. بسم الله، واو ما شاء الله تهبل، هايلة. Joyeux anniversaire نسرين. بدلو بصح الغنية. قلبك بيض قالوا لك نسرين. صعبة حالا تول. بابا هذيك فرشة هدية، فرشة تاني، هذه الثانية. ايه كاين هكاك عمتي صح، ديري شغل سيلفي. شكون؟ يا ويلي. بابا. ماما هكا. 2 8 4 3 ايه voilà. 1 0. جوليو. ماما عندك بابا. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Nesrin. Happy birthday to you. حلوة يا نسرين، سنة حلوة يا نسرين، سنة حلوة، سنة حلوة، سنة حلوة يا نسرين. Woo! انوي انوي. جوج، ثلاثة. Woo! ان شاء الله، ان شاء الله. قسمنا هذيك pâtisserie، جات بزاف بنينه. نقول يعطيه الصحة وليد عمتي وعمتي، وليد عمتي هو طيبها، يعطيها الصحة عمتي اللي جات هي وعروستها، شرفونا كيما نقولوا، يعطيهم الصحه، فرحنا كامل في رحبه. طبسي. اوه لا لا، بالك هيك بلحفه. لا لا، نبلبل تاع زينب. سرقت بلاغي. هيا حل لنا cadeau شوفوا. انا نسير الله غالب، دعي لي نخدم، ان شاء الله نجيب لك cadeau. هاكي هاكي سوتو. اوه شحال شابه، sacoche تاع ماكياج هايلة. لا لا، بزاف عليك. شوفي هاتي تجيبي non كامي. مش حتجيب. لا لا. Bien sûr, chaque anniversaire لازم نديرو نغنيو لهم البنات اختي، sinon يزعفوا. لازم joyeux anniversaire يا ميمي يا سيسي. حلوة يا ميلي، واحد، زوج، ثلاثة. نديروا لها سوسو، سنة حلوة يا سوسو، سنة حلوة يا سوسو، سنة حلوة، سنة حلوة، سنة حلوة يا سوسو. واحد، زوج، ثلاثة. وي هاكي cadeau قتله anniversaire. دوكا نعيطوا لمولات العرس تغسل الماعن. مولات ال anniversaire تعالي. تغسليهمش، ما كاش بزاف. على كل حال ان شاء الله تعجبكم la vidéo تاع اليوم. سلام.